اخذ الظالمين اخذ عزيز مقتدر. اللهم اخذ الظالمين اخذ عزيز مقتدر. لا قبيلة وانت وسيلتنا يا الله. ليك رح يصير فينا يا رب. لا قبيلة وانت وسيلتنا يا الله. يا الله يا الله اكرمهم بالبرد. لأنه صار لنا كثير عم نحكي، إن كان بالتوحد، إن كان بالمعارك، إن كان بكل الأمور، وإن كان بهالنسوان اللي عم تيجي كل جمعة. فما رح نكتر حكي، يا رح ندعي لهم يا رح ندعي عليهم. في ظلم لازم ينرفع. والله يعطيكم العافية. تكبير، الله أكبر. السلام ورحمة الله يا.